الصف الثالث ابتدائي. رجعت من المدرسة قال لي أبي أتزوج بي، ورجع قال لي وأنا قلت مشتيش، قال لي والله ما أتزوج بي والله لا يضربني. ما عاد صغير والله إني تلعب مع البنات والله. شي تدرس بس أبوي والله يزوجك. Child marriage is extremely common in Yemen. Over 50% of girls are married before the age of 18. And in rural areas, one even sees girls getting married at the age of 8. People are starting to talk about the issue of child marriage more openly. These conversations are no longer restricted to the capital and the big cities, but are seeping further and further into rural areas where the problem is so much more serious. أنصح أي أب ولا أم أي أم ولا أي أخ مثلا إنه لا يتسرع في هذا الجهل، متسرع زي ما أنا تسرعت في هذا، لأن التسرع هذا جاهلية المكة. البنت ما بالبنت هو غصبتها غصب، كانت تبكي حتى ساعة الزفاف، قلت لها لا ما تزوجي لا أقتلش، هددتها صدق. القصة زوجتها بحق سب طلعت علي حق الأجار فقط 300,000 سمعت، فزوجت تندم بنات. الفقر سبب رئيس إلى درجة أن هناك آباء يزوج طفلته بطريقة أقرب إلى البيع. Yemen is one of the poorest countries in the world and the poorest country in the Arab region. Given the poverty, families view their daughters as an economic asset. Marrying their daughters off brings in a form of dowry from the groom's family. Unfortunately, the older the husband is and the younger the girl is, the larger the size of the dowry. مشاش الزوج بالمرة، كنت أنا أفضل أبوك اشتغل في البومبات في المزارع. والله كان بالنسبة لي الزواج فكرة يعني بس عرس وحفلة وانتهى الموضوع، لكن ما كانش أني في تفكيري بما أن الزواج بمعنى الآخر، كان طفولة. They're expected to fulfill their duties as a wife, including bearing a child for their husband. At such a young age, they have no understanding of intercourse. المرأة إذا تزوجت مبكرا قبل 18 سنة، قبل أن يكتمل نمو الجهاز التناسلي والحوضي بتاعتها، تكون معرضة أكثر لمشاكل صحية نسائية بالدرجة الأولى، زي الإسقاطات، زي الالتهابات الحوضية التي ممكن تصبح مزمنة إذا لم تعالج بصورة جيدة، وقابلها كل يوم، مش كل شهر ولا كل أسبوع، كل يوم بالأعداد، مش واحدة ولا اثنين، يعني ممكن بالعشرة بالعشرين مريض في اليوم. لا أنسى طفلة وأنا كنت رئيسة قسم لما جاءت تولد المستشفى وعمرها 13 سنة، وكانت في حالة هيجان ورعب شديد، وكيف دخلت الحمام وقفلت على نفسها وولدت البيبي في الحمام والبيبي مات. الحمل أثر على صحتي مثلا لأن كان جسمي طبعا يعني غير قابل لتحمل الحمل، لأن العمر عاد صغير، وحصل تأثيرات جانبية طبعا في نفسيتي، لأن كان ما فيش معي وقت المذاكرة وإرهاق الحمل. Because these girls drop out of the education system, they have no hope of entering into a career later in their lives. They're banished to their home and to raising children. They're very isolated, and unfortunately, as a result, they're much more vulnerable to things like domestic abuse at the hands of their husbands and their husbands' families. هي فعلا مؤثرة ومحزنة ومؤلمة إذا رأيت فتيات صغيرات يزفوا بدل أن يذهبوا إلى الدراسة، بدل أن يتمتعوا بطفولتهن يذهبوا إلى المسؤولية وإلى الحمل وإلى ربما الصحة الغير سليمة وغير ذلك. أنصح إني ما حد يتزوج وأعداء إني عقلها طايش، ما يفهمون الزواج زي الزواج. بالنسبة لي الآن يعني وأنا في الوعي ورجع لي نفس الزمان، طبعا مش هوافقش ضروري. حتى الآن أنا ضد أي واحدة أشوفها تتزوج بنفس الأمر. Yemen underwent an uprising in 2011. Right now, during Yemen's transitional process and the drafting of a new constitution, there is an opportunity to have a provision in the constitution that stipulates a minimum age for marriage. نحن نرى بأنه ونعول ونؤكد بأن ثورتنا الشبابية الشعبية السلمية جاءت من أجل حل هذه المشاكل الاجتماعية، لم تأتي فقط من أجل حل المشاكل السياسية، برضو الحل المشاكل الاجتماعية وعلى رأسها الزواج المبكر. تأخير 2 ولا 3 سنوات في الزواج بالعكس تأثيراته إيجابية جدا للأسر وللبنات والأسر بشكل عام، المجتمع بشكل عام. التأثير على الأجيال أيضا، على أطفالها بعد كده.
عندما تكمل دراستها وعندما ترغب هي. فإذا رغبت هي وكان سنها مقبول فوق 18 ما عندي مشكلة.